عندك بيضة واحدة بس و3 حبات من الموز. تعالي نعمل بيهم وصفة سهلة وسريعة واقتصادية جدا من غير مكونات كتيرة، ومكونات كلها هنضيفها في الطاسة وكمان من غير ما نشغل الفرن. اول حاجة في طاسة يستحسن تكون تيفال، هضيف مكعب كبير من الزبدة، يعني مقدار معلقة كبيرة من الزبدة. انا حسيت هنا ان الزبدة كتيرة شوية فشلت حتة، وبعد كده هسيب بقى الزبدة دي تدوب كويس جدا او تسيح، ونشتغل طول الوصفة على نار هادية جدا. اول ما الزبدة تدوب هضيف معلقتين كبار من السكر الابيض الناعم، وهقلب بقى الزبدة مع السكر على نار هادية خالص زي ما قلت لكم، لحد ما السكر اللي احنا ضفناه يبتدي يتكرمل ويوصل للمرحلة دي. اول بقى ما يوصل المرحلة دي هكون مقطعة الموز، كل موزية بقطعها نصين زي ما انتوا شايفين كده، بيبقى شكلها عبارة عن شرايح كده. هضيف بقى الموز في الطاسة بالشكل ده، كل ده وانا شغالة زي ما قلت لكم على نار هادية جدا. الوصفة دي تنفع كمان لو عندكم موز مش مستوي قوي، هيبقى احلى كمان. هضيف كده الموز وهسيبه لمدة دقيقتين بس، لان الموز مش بيستحمل تسوية خالص. وبعد كده هنرجع بقى نحضر الكيكة بتاعتنا. في بولة هضيف بيضة بدرجة حرارة المكان، وعليهم ربع كوباية مش مليانة قوي من السكر، معلقة صغيرة من الفانيليا، وهبتدي اخفق البيض مع السكر لحد ما احس ان السكر تقريبا داب. هضيف بقى بعدها ربع كوباية من الزيت، وما ننساش كمان ان احنا نضيف في المرحلة دي رشة ملح. هقلب بقى البيض مع السكر مع الفانيليا والزيت كويس جدا لحد ما احس ان خلاص السكر داب تماما. هضيف بقى نص كوباية من اللبن، وعليهم كوباية من الدقيق، وعليهم معلقتين كبار من الكاكاو، يعني كوباية مليانة كبيرة من الدقيق ومعلقتين كبار من الكاكاو. وهبتدي انخلهم كده علشان لو في تكتلات في الدقيق ولا كاكاو ما تبانش في الكيكه. هقلب كده بقى المكونات دي مع بعضها. لو حسيت ان قوام الكيك معايا تقيل شويه هضيف كمان يعني حوالي معلقتين كبار من اللبن او معلقتين كبار من الميه لو مش متاح لبن. واخر حاجة اضيفها بقى هي نص معلقة كبيرة من البيكنج باودر. هنا بنكون طفينا على الموز اللي احنا ضفناه على الكراميل، ما بياخدش دقيقتين بس، وبقفل عليه لحد ما بحضر الكيكة علشان ما يتحرقش معانا او الكراميل يغمق. هنا بقى كنت طفيت على الموز والكراميل زي ما قلت لكم. هضيف بقى دلوقتي مقدار الكيك اللي احنا جهزناه مع بعض زي ما انتوا شايفين كده. وعلى فكرة ممكن تعملوا الكيك لو مش عايزينه بالشوكولاتة، ممكن تعملوا نفس المقادير بالفانيليا، يعني يكون كيك ابيض، مش شرط تضيفوله شوكولاتة، لكن بصراحة بالشوكولاتة بيكون احلى. على نار هادية بقى، وهغطي الطاسة بالشكل ده من غير بقى مدخلها فرن ولا حاجة. هنسيبها من تلت لنص ساعة. اعرف منين ان هي استوت؟ اول ما تنشف من فوق كده بحط ايدي كده، وكمان ممكن تختبروها بخلة من الخشب. انا قلبتها، معرفتش اقلبها بصراحة على قدام الكاميرا، فقلبتها كده في طبق وقلبتها بالشكل ده، وهسيبها كمان على الناحية التانية لمدة دقيقة او دقيقتين بالظبط علشان ما تلزقش في الطاسة. بس هنا بقى الكيكة بتكون استوت، والموز بقى خد من الكراميل اللي احنا ضفناه. بقدمها بقى وهي سخنة على طول. انا هنا حاولت ان انا اقدمها في طبق تقديم، لكن حسيت ان انا لو قلبتها وهي سخنة كانت هتقطع وتفرول معايا. بقدم لكم بقى جزء منها. هي حلاوتها ان هي تتاكل وهي سخنة. الكيك طري وطعمه غني، وعايزه اقول لكم ان طعم الموز مع الكراميل حلو جدا. كمان ممكن تستبدلوا الموز بالتفاح، او ممكن تستبدلوه بالاناناس، هيديلكم طعم حلو جدا. الحلو في الوصفة دي كمان ان هي متاخدش وقت في التحضير ولا في التسوية، تلت ساعة بالظبط وتكون مستوية معاكم. وكمان لو عندكم موز مش مستوي تقدروا تستغلوه تعملوا بيه الوصفة دي، هيكون لذيذ جدا. جربوها وان شاء الله تعجبكم جدا. هي حلاوتها بتتقدم كده وهي دافية، علشان طعم الكراميل كده بيكون احلى بصراحة، والكمية مش كبيرة بتخلص في نفس الوقت. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم وتعجب الولاد جدا. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو واشتراك في القناة علشان توصلكم اشعارات بكل الوصفات الجديدة. نتقابل ان شاء الله في وصفات تانية جاية كتير. اسيبكم في امان الله وسلام.